وليدك نزاد لقمة ضعيف، لمن خرجت تشبه بنتك. سبحان الله، الطفل خرج لك الشباب عليها، زهرها مسكينه. وليدك سمر apparemment خارج لما عليك، بنتك جبهتها عريضة، عينيها صغار تانيكا، وليدك نيفو ملبز، بنتك رجليها X، مشتيهاش كي راهي تمشي، وليدك رجليه O، apparemment ما درتيلوش ال vitamine D ولا ما كيش تحطيه في الشمس، ما كيش لاتيا به. شعر بنتك خفيف، علاه ما يطوالش، حرش تانيكا، qualité تاعو ماهيش مليحة. وليدك علاه مازال ما يهدرش؟ انا وليدي كي كان قدو كان يهدر كلش. نظن وليدك متوحد على خاطر ما يخالطش الناس كامل، en plus يدير des gestes bizarres. بنتك عينيها شوية مجبودين، ما تكونش زعما قريب من هذوك تاع متناذر الداون. وليدك راسو بزاف كبير، قصيرة بنتك ما فيها والو، ماهيش قاع تكبر. وليدك سمين، لازم ديري له régime quand même، لازم تتبعيه. et oui، شكون فيكم ما سمعش هاد التعليقات من الناس المريضة؟ شكون فيكم ما سمعش هاد الهضرة من ذوي القلوب المريضة؟ شكون اللي الناس تجر ويتنمروا على ولادها وهي ما قدرتش تهضر وتدافع عليهم؟ كاين منكم بزاف، على بالي هذه ظاهره بزاف متفشيه في المجتمع تاعنا، وحبيت اليوم نبدا لكم بها وحبيت نهضر عليها parce que شفتها باللي ما كانش اللي ما تعرض لهاش وما كانش اللي ما تلاقاش بناس كيما هذوما. alors هادوما التعاليق ما هم غير 10% ولا 5% من التعليقات السلبية والتعليقات الجارحة اللي يقولوها الناس على ولاد. كأي أم جازت في مرحلة حمل صعيبة 9 شهور ومرحلة إنجاب ومرحلة كما نقولوك جاها un nouveau-né، الحياة راح تتبدل مع un bébé جديد، راح تكون كاينة des difficultés، surtout la maman اللي تكون جديدة راح يكون عليها ضغط، راح يكون عليها تعب، راح تكون عليها فترات اللي ما تقدرش تتعامل وما تعرفش تتعامل مع الوضع الجديد اللي راهي فيه. donc راح تكون الحالة شوية صعيبة مع الاول، ما بيدمان كيما نقولوا تشد روحها وتشد le rythme هذاك وهكذاك. la maman تكون بزاف متحمسة وتكون فرحانة على النعمة اللي طاح لها ربي، فرحانة ب le bébé تاعها هي والاب و la famille، ومتمنيه تعيشوا احسن عيشه ومتمنيه تشوفوا في اعلى المراتب. من بعد يجيو الناس عندهم كما قلت لكم عندهم امراض القلوب، يجيو يطلقوا السم ويعطوها des commentaires مغطيين بغلاف المحبه، d'accord، يعطوها لها soi-disant راهم خايفين على ولادك ولا يعطوها لها بضحكه. هادو هما الناس اللي vraiment واعرين والناس اللي قلبهم مدغول وعندهم قلبهم كحل. alors donc هذا الطفل ولا هذه الطفلة وليد المراة، نتيا de quel droit تجي تعطي des commentaires على un bébé؟ كيفاش يعطيك قلبك الطفل في القماطه ولا الطفل تاع 1 an، 2 ans، 3 ans يشوف فيك ويشوف في عينيك ويضحك معاك، تتجرئي انك تهضري عليه هاد الهضره؟ انا صدقوني نهضر عليا انا، même si واحد يجي يهضر عليا ولا يهضر على بنتي ولا، ما نقدرش نخلفها في un bébé. ما نقدرش نشوف bébé هكا كيضحك معايا ومتكسل ولا متكي في بلاصتو ونهضر عليه حاجه. يعني تدناي الواحد un bébé اللي كما نقول لا حول ولا قوة له، تدناي ليه وتهضري عليه، يعني vraiment عيب. انا كون نديرها الرقاد ما يجينيش، النعاس ما يجينيش من تانيب الضمير. donc de quel droit تجي تقولي لها soit بنتك شابه ماشي شابه، خرجت ليك ما خرجت ليك، ضعيفة سمينه؟ علاش الهضرة هذه؟ علاش؟ واش ربحتي؟ انا نقول لكم واش ربحوا. généralement هادو من الناس كي ما يقدروش يدناو la maman، كي ما يقدروا لهاش، كي ما يقدروش يوصلوا للمستوى تاعها، يحبوا يطاكيوها بوليدها، parce que ما كاش اعز عندها واحد في الدنيا قد وليدها. donc يدناو لها الحاجة اللي تحبها، d'accord. و généralement وما على باليش est-ce que راكم جربتوها، وعلى بالي بلي la plupart فيكم صرات لهم، كي يعطوكم des commentaires هكذايا ما تقدروش تجاوبوهم. علاش؟ واش تقولوا؟ تقولوا ما نقدرش نجاوبها parce que كون نردح لها sur place تحسبني بلي vraiment راني موسوسه من وليدي وراني موسوسه من بنتي، alors ما نجاوبهاش باش نبين روحي forte personnalité. mais non. هذه الانسانة اللي هضرت لك هذه الهضرة على بالها بلي انت ما حاش تجاوبيها، وعلى بالها بلي ما تقدري تقولي لها والو، parce que زعما تبيني روحك forte personnalité والهضره تاعها ما اثرتش فيك. mais الهضرة هذه شكون تجي في جناب الطفل؟ الهضرة هذه شكون اللي حضر الطفل؟ eh ben لا، هاد العقلية لازم تنحيوها carrément. نتوما المسؤولين على ولادكم، نتوما المسؤولين انكم تحميو ولادكم وتبروتيجيوهم. de quel droit تجي انسانه تعاير وليدك ولا تهدر لك؟ c'est pas normal. ملايكة الرحمن، انا وليدي كما نقول كل خنفوس عندي ما غزاله. انا وليدي كيما يكون، بنتي كيما تكون، هي la meilleure ولا هو le meilleur parmi الدنيا كامل. يا لو كان ما نعرفوش نشوف قدامي وليدي ولا بنتي هو المخير، ما كانش incomparable، ما كانش حاجة اللي تقارن مع ولادي، impossible، ما كاش حاجة. donc نتيا شكون باش تجي تهضري عليهم؟ eh ben نتوما المسؤولين انكم تحميو ولادكم، d'accord؟ رانا نشوفو دوكا الدراري حتى انهم يكبروا يوصلوا 4 5 وناس كبار ونساء كبار ما يحشموش ويعايروهم ويقول لهم des commentaires في وجههم، وهذاك الطفل tellement تلقاه يحشم ويخاف من ماماه، وماماه معلماتو انه ما يرجعش على الكبار ويقادر الكبار كلش. eh ben يعايرو في وجهه، ما يقدرش même pas يديفوندي على روحو، ما يقدرش même pas يبيع لماماه ويقول لها voilà واش قالوا لي. mais الهضرة هذيك واش يصرى لها؟ راح تقعد له في قلبه، راح تجرح له في قلبه، راح تقعد له toujours في la mémoire تاعو. بنيته تاع 4 كي تجي ليها وحده وتقولها واش بيه شعرك هكذا ماشي شباب، صدقوني راح يقعد لها شعرها عقدة حياتها وعمرها لا تقدر تفوت العقدة هذيك. un garçon كي تقول له علاش سمين، علاش la taille تاعك هكذا، راح تحطمو نفسيا، vraiment راح تحطمو. donc نتوما quoi que ce soit، حنا ما كانش فينا الكامل، ما كانش انسان فينا parfait. وليدك ولا بنتك راح تعلميهم الثقة في النفس، parce que كي يكبروا راح يواجهوا مجتمع كيما نقولوا مجتمع قاسي، مجتمع ما فيهش الرحمة. هذه هي اللي يسلك فيه غير طوال العمر. راح تعلموا ولادكم باللي ماشي صح في ال visage، راح تعلموا ولادكم باللي malgré tout يصرا واش يصرا، انا ليا نحب روحي ونحب وجهي ونحب mes cheveux ونحب la taille تاعي، وماشي نتوما اللي تحكموا عليا. voilà، راح تعلموهم باللي الصح هنا toujours في العقل، والصح ان يكون عندكم un bon cœur. راح تعلموا ولادكم بلي واحد كي يكون شباب ويكون لسانه ماشي مليح راح الناس كاع يكرهوه، و le contraire هذيك هي كي يكون الانسان vraiment ماشي حاجة في وجهه، mais يكون مربي ويعرف يهضر كلش، يكسب الناس كامل، d'accord؟ donc هذه هي التربية الصحيحة. انا عندي معارف بزاف شفتهم les enfants تاعهم كان عندهم vraiment تشوه خلقي كبير. مانيش نقول لكم زعما انسان نص نص كما نقولوا ما فيه لا عليه، non، تشوه خلقي على مستوى الوجه. وصدقوني tellement les parents تاعهم رباوهم على la forte personnalité وعلى الشخصية القوية جدا، هذوك les enfants يتعاملوا وكأن شيء لم يكن، يهضروا مع الناس وراسهم للفوق، و des fois تحسبهم حتى خير من واحد صحيح. ايه parce que تربيه تاع ولاد تاع la maman تاع باباهم داروا معاه effort وعلموه باللي ماشي صح في الوجه، d'accord؟ donc انا القاعدة هذه ديتها عن نفسي وننصح بها كل ام. وليدك جبتيه ما لقيتيهش برا، وليدك تعبتي عليه ما طاهولكش باطل ولا ربحتيه في طنبوله، وليدك انتي مسؤولة عليه، انتي مسؤولة انك تبروتيجيه من هادوما الناس المراض. انسانه تعطيك commentaire، le premier commentaire اللي تقوله لك الصرف تاعها تديه sur place، وما تقولوش طاتالي ما بحسن نيه، بالك ما كانتش قاصده، بعد تقولك انتيا بالك كي موسوسه. non، شوف ما يهمكمش، انا je m'en fous. قلتيها لي بحسن نيه، قلتيها لي عن سوء نيه، انا ما ندخلش في القلوب. l'essentiel الهضرة تاعك ما عجبتنيش وما تعطينيش un autre commentaire، c'est bon. la première fois تحط لهم les barres sur les i. هذه هي النصيحة الاخيرة اللي حبيت نعطيها الاخوات. تيا شفتي بنتك petite de taille، شفتي وليدك زايد في البوا، شفتي وليدك ما تاخر شوية في النطق تاعو، شفتي حاجة bizarre في ال corps تاعو، علاش تروحي تقسي فاطمة وليلى ومناجات وتقسي la famille؟ علاش تقسيهم؟ كاين des médecins. دي شكيتي في بنتك ما تسمعش اديها l'ORL، شكيتي ما تشوفش مليح اديها لطبيب تاع العينين، توسوستي لها بالك ماهيش تهضر bien ولا خفتي انها les gestes تاعها شوية bizarres، كاين des psychologues، كاين مختصين. هذه هي اديها وما كان له تقولوا ال problème تاع ولادكم devant كاع الناس، d'accord؟ اختك ويماك ماشي كيما الناس كامل. انا نقول لاختي، نقول لماما، هذو ما عمرهم لا يدوروا عليك وعمرهم لا يعايروك بالحاجة اللي حتقوليها لهم، mais الشكوك اللي عندك ما تروحيش تقوليها للناس. بنتي على بالكم كي نعيط لها ما تدورليش، apparemment ما راهيش تسمع. انت عطيتي لهم l'occasion باش يشوفوا لبنتك، باش يركزوا معاها وباش يعايروها وباش يمشيو لها الهضرة. هذه هي، انت اللي عطيتيهم l'occasion، هذه هي. donc لا لا، هذه هي، ولادكم تبروتيجيوهم، ولادكم امانه عندكم، ولادكم نتوما كيما تحبوا تكبروهم صنديد، راهم جايين المجتمع واعر، دنيا صعيبة، ما نعرفوا لا ندوموا لهم لا ما ندوموا لهمش. هذه هي. donc de préférence نبنيو لهم la base تاعهم قوية ان شاء الله باش يكملوا حياتهم. ولكل واحد تجرأ عليك لازم يتوقف عند حده. التربية في جهة واطفالنا في جهة، ما لازمش نخلطوا علينا الامور. هذه هي. donc يا البنات، كما وريت لكم la vidéo الاولى، رحنا واحد البلاصة هذيك اللي فيها الرمل كما صورت لكم، بلاصة شابه بزاف وفيها هواء نقي، هذيك بلاصة اسمها الحاجب في الخرجه تاع ولاية بسكره. Voilà، وصورت لكم صباح un petit روتين هكا، فطور خفيف، من بعد تسيق. على بالكم الحوت والسردين ما نحملش الريحة هذيك. بعد الفطور ضربت لها تسيقه شابه، الدار كاملة ما شاء الله. وهنا في الليل درت بيتزا، بيتزا كنقول لكم بنه عظيمه، bol سميد، bol فرينه، مغرفه سكر، مغرفه خميره، شوية ملح، وهي normalement نص كاس زيت، بصح زيت زيتون، mais جاتني بزاف، ما نحبش في زيت زيتون بزاف، donc درت ربع زيت normal sans goût ونص زيت زيتون، ولميتها بالحليب و la pâte، خلوها شوية شده روحها، طيبوها تجي croustillante بنينه. هاد الوصفة ما نزيدش نستغنى عليها. هذا ما كان. donc البنات، نتمنى عجبتكم la vidéo، نتمنى انكم سمعتوا النصائح تاعي. هذه ظاهره متفشيه بزاف بزاف، وناس بزاف ما يخافوش ربي، ومن الغيرة والحسد تاعهم يخرجوهم غير في الدراري صغار. الله يهديهم، الله يهدينا اجمعين. donc تهلاو في روحكم، تنسونيش ب j'aime، commentaire و abonnez à la chaîne و activez la cloche باش تجيكم les notifications على les vidéos تاعي. à bientôt، تهلاو في روحكم، السلام عليكم.